الكرام، وصل عندنا تكرار الكيلود الكابوي، كيلود كابوي تكرار مالته، قياساته تبدي من 40 لحد ال 50. كيلود كابوي هذا موديله، تقم من هنا، هذا قياساته من 40 الى 50، متوفر كميات طبعا. هذا ال 50 وهذا ال 40، هذا ال 40 مالته. عند الفانوس هذا الازرق، هذا الحبري مالته من 40 الى 50 عند الفانوس. يوميا موديلات بدون توقف على الصيفي. هذا الاسود مالته، هذا الاسود، اسود طوخ فحم، من 40 الى 50 قياساته. كيلود الكابوي. زورونا عند المجمع الفانوس بغداد الجديدة. هذا موديله كيلود كابوي، دقم منه بالصفاح. هذا الرصاص مالته، 4 الوان متوفر. هذا ال 50، هذا ال 50 قالبه راهي، وهذا ال 40، كله عند الفانوس. يوميا موديلات بدون توقف. شوف بعد بيها الوان. هذا الزراق مالته.